بص بقى يا برنس، انت لازم تركز في الكلام اللي انا هقوله عشان ربنا يسترها علينا هناك، لان ماتش سان داون ده يا برنس ماتش اللي هو في عنق الزجاجه، ماتش لازم نكسبه ولازم نكسبه ولازم نكسبه. مفيش حاجه تاني غير المكسب يا برنس لو كنا عاوزين نكمل في افريقيا يا برنس. ولكن فريق سان داون دوت يا برنس من الفرق اللي هي بقى لها 9 8 سنين ادائها ثابت في افريقيا ما بيجلوش. ولكن انت بتيجي ايه، فرقه سان داون دي بتيجي في اخر البطوله كده ايه، بتخيش اللي هي فاهم، تخرج من اي فرقه تانية. ولكن هي طول البطوله في دوري المجموعات ماشيه ستريت، مكسب بره مكسب جوه، بيلعبوا كوره كويسه جدا، بيتحركوا كويس جدا، فرق محترمه جدا جدا جدا. ولكن هنتكلم النهارده يا برنس عن مباراه الاهلي امام سان داونز وايه اللي المفروض نعمله. ما هو الاهلي النهارده يا برنس سافر، ولكن يا برنس اللي لفت النظر ان النادي الاهلي او لعيبه النادي الاهلي وهي مسافره كانوا بيلعبوا لعبه ليدو كده، واللي داخل بقى بيضحك واللي داخل بيهزر ومش عارف ايه وايه. فالجمهور على السوشيال ميديا يا برنس هاج على اللعيبه ويقول لك هم ازاي يعملوا كده. يعني في صوره لقفشه والعبد المنعم الاثنين قاعدين مع بعض عادي بيلعبوا ليدو وهم قاعدين في المطار القاهره، ما فاهم قصه، مش شايف فيها موضوع ومش شايف فيها قصه. لان عادي انت دلوقتي عاوز تخرج اللعيبه عن الضغط، تخرج اللعيبه عن كميه الضغط المباراه اللي هم رايحين لها، فتحاول يعني ايه يعملوا فاصل كده. امبارح كان بيلعبوا المقاولين يا باشا، الماتش يوم السبت، فانت لازم تعمل فاصل. فمش شايف الموضوع ده قصه. ولكن اركن الحوار ده على جنب. من خلال الساعات اللي فاتت يا برنس فرقه سان داونز تعلن يا برنس ان هي هتعمل حفله قبل مباراه الاهلي، وده ما تفهمش، انا اول مره اشوف كده. يعني انا اول مره اشوف فريق في افريقيا، ما خلاص يعني فرقه سان داونز هي اول فرقه من المجموعه دي صعدت، لسه بقى الاهلي او الهلال. ماشي، انت كنادي اهلي تخش مركز، انت كلاعيبه النادي الاهلي تخش مركز وعينك على الثلاث نقاط. سيبك بقى ايه ان هم يعملوا حفله يعملوا مهرجان، ملناش دعوه. يعني سيبك هم بقى يعملوا اللي يعملوه. ولكن انت كفرقه لازم تركز، لان فرقه سان داونز فرقه محترمه، فرقه سان داونز فرقه كوره. وانا لغايه دلوقتي ما بشوفش النادي الاهلي بيلعب امام سان داونز ند بند. فرقه عندها سرعات كبيره جدا، فرقه عندها سرعات ومهارات وبيسلموا الكره صح وبيتحركوا صح ولعيب، يعني فرقه محترمه جدا جدا فرقه سان داونز. فانت كنادي الاهلي انت برضو كبير افريقيا، واللي عاوز ياخد البطوله يكسب بره وجوه يا باشا. اللي عاوز ياخد البطوله يكسب بره وجوه، ما يقوليش يا اكسب هنا واخسر هنا، لا، اللي عاوز ياخد البطوله يعمل كده. وانت كنادي اهلي تخش وعينيك على الثلاث نقاط، لازم تخش وعينيك على الثلاث نقاط. وهكلمك برضه يا برنس على قصه برضه استبعاد برونو سافيو ده، انا مش فاهم قصته دي. يعني انا مش فاهم قصه استبعاد برونو سافيو. فجاه يقول لك ايه الام في الركبه، انت انا مش فاهم. انا مش فاهم قصه برونو ده، لعيب برازيلي لعيب محترف جايبه في الفريق عشان يضيف لي الفريق. فانت تبقى محتاج مثلا لعيب زي برونو ده في ماتشات زي كده، في الماتشات المتعقربه، ما انت جايبه لعيب محترف ولعيب واسمه برازيلي. والله على الراي كابتن رضا عبد العال ده مش برازيلي يا باشا، ده من البراجيل. يعني انا مش فاهم. ولكن فرقه سان داونز لازم ولا بد لعيبه النادي الاهلي تخش المباراه ديت وعينيها في وسط راسها وتركيز عالي جدا من اللعيبه ومن كرر كراريرو انا بحذرك، المباراه ديت مهمه جدا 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 للنادي الاهلي. نكسب الماتش دوت يا برنس. الماتش اللي بعده عندك القطن الكاميروني، تكسب القطن مع الكاميروني دي، ما انا ملطشت المجموعه القطن ديت، ما تجيش قصادنا بقى وتقلب لي فيها برشلونه عشان نبقى متفقين. يعني تكسب ماتش سان داون، تكسب ماتش القطن الكاميروني، خلاص يا باشا مع الف سلامه، تعدي يا باشا للدور اللي بعده. ولكن هي المباراه سان داونز هي الاهم، مباراه سان داونز هي الاهم. عاوز اشوف اداء، عاوز اشوف بقى ايه تكتيك كرر، عاوز اشوف اختراعات كرر، بس ما يعني ايه، مش عاوز اللي هو يخترع يبوظ، لا عاوز اشوف كده التكتيكات الفنيه، الحته التكتيكيه اللي هو جمله متمرنين عليها، حركه متمرنين عليها، عاوز اشوف الشغل ده. في اصابات كتيره جدا، في نجوم مش موجوده، ولكن انا عاوز الفريق يبقى كويس، انا عاوز الفريق يخش المباراه ديت وعينه على الثلاث نقاط. يعني بص، لو ما كسبناش ما نخسرش، يعني لو ما كسبناش ما نخسرش، لان مباراه والله العظيم مباراه مهمه. والفرق السان داونز فرقه محترمه، نفسي اشوف ما يعني ايه الاهلي يحط مثلا فرق السان داونز دي كانه كاس عالم. ما احنا شفنا زي اداء النادي الاهلي في كاس العالم، كان اداء الاهلي كويس جدا. فاعتبر ماتش سان داونز ده في كاس العالم يا باشا، نعتبر ماتش سان داونز ده في كاس العالم، نخش بقى ضاغطين ونخش نهاجم ونخش نعمل كل الكلام الحلو ده. فمباراه سان داونز مباراه مهمه جدا جدا جدا. فرقه النادي الاهلي النهارده خلاص سافرت، وبالتالي هيوصلوا على بكره كده، انت رايح يا باشا رحله لجنوب افريقيا،
اللعيبه بتاعي اول ما يروحوا هناك هيريحوا، بعد كده ينزلوا يتمرنوا تمرينه وهيقعدوا شويه. يعني انت هيوصلوا، قول مثلا يوصلوا الخميس، هيقعدوا خميس وجمعه وعندك ماتش السبت. بعد كده هتقعد بقى من السبت، والاهلي هيسافر الى الكاميرون، يعني هيقعد هناك في جنوب افريقيا 3 4 ايام بعد الماتش. يعني الاهلي هيقعد بعد الماتش 3 4 ايام، بعد كده يسافر من جنوب افريقيا للكاميرون. ركز معايا يعني، ركز معايا كده في كميه المباريات، كاميرون، جنوب افريقيا، مصر، فسفر وضغط على اللعيبه. فربنا يستر علينا بجد في البطوله ديت، لان مباراه سان داونز مباراه مهمه جدا ومباراه صعبه جدا جدا جدا، عشان المباراه هي اللي هتحكم انت هتكمل ولا مش هتكمل. مباراه هي اللي هتحدد مصيرك. مباراه لازم تدخل وعينك يعني عينك في وسط راسك. عاوز اشوف محمد شريف فايق. يعني اتاكدنا النهارده ان خالد عبد الفتاح وعبد القادر الاثنين جاهزين لمباراه سان داونز، وهو والكهرباء معاهم، فدي برضو اضافه. ولكن برضو انت عندك من ضمن الغيابات المهمه جدا، انت عندك متولي غايب، حسين الشحات غايب، عمرو السوليه غايب. دول ابرز الثلاثه، وبرونو برضو معاهم. لكن انا بقول لك على الثلاثه اللي هم مؤثرين، اللي هم بيلعبوا مع الفرقه. فانت بتتكلم الفرقه اساسا فيها اصابات قد كده، وكميه ضغط مباريات، ومباراه سان داونز هي اللي تحدد مصيرك. فانا عاوز كرة اللي يركز، وعاوز اللعيبه تركز، وعاوزين نروح مباراه بس، يعني مباراه بس اللعيبه تضيف عليها شويه روح وشويه قتال، روح الفالنه الحمراء تجمع كده واتفرج على الاهلي. واتفرج، ده من يومين كان الذكرى السنويه لما كسبنا سان داونز هناك تحت قياده رينيه فايرال يا برنس هناك في جنوب افريقيا، اللي كان ساعتها بيمرنهم موسيماني. فموسيماني برضه موسيماني، يعني موسيماني وكولر، لو جيت بصيت للاثنين، موسيماني كده اللي هو في افريقيا يا باشا، انا افريقيا دي شاربها، افريقيا دي انا جايبها من تحت قوي. يعني موسيماني من المدربين اللي بتعرف تلعب افريقيا. كورر الناس هتقول لك يا باشا ده اجنبي ولسه جاي، ولا كورر مدرب ممتاز. كورر ولكن ضيف اللي هو الحاجات اللي هو عاوزها، اللي هو سواء زي مهاجم، سواء زي طرف يكون كويس جدا. فضيف لكورر الحاجات اللي هو عاوزها واتفرج على الفرقه. ادينا هنجرب لما نشوف له مهاجم. انا بتمنى من اداره التعاقدات ان هي تحاول تبقى سريعه شويه بس كده ونجيب مهاجم. ولكن مباراه سان داونز دي مباراه مهمه جدا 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 ولازم نكسبها. يعني ربنا يستر علينا. وبرضه يا برنس وانت معانا كده، يعني لو وصلت معانا لغايه دلوقتي، يا ريت تنزل تقول لنا توقعاتك للمباراه عندك برضه في الثلاث. انا توقعاتي باذن الله الماتش ده يخلص 1-0. توقعات للماتش ده يخلص 1-0 للنادي الاهلي، وباذن الله تحقق يعني 1-0 2-0 مش فارقه. برضه من الفرق يعني اللي لفتت نظري في دوري ابطال افريقيا السنه دي هو الرجاء المغربي يا باشا، بالعلامه الكامله 12 بونت، بيكسب بالثلاثات بره. الرجاء فرقه محترمه جدا، فرقه محترمه جدا جدا فرقه الرجاء. يعني ثلاثات بره وثلاثات جوه، فماشيه معاه ثلاثات. ليه احنا ما نبقاش كده؟ يعني ليه ما نبقاش كده؟ ليه مثلا الاهلي ما يبقاش زي فرقه سان داونز اللي كله يخاف منها، اللي هي بتلعب جوه زي بره؟ فرقه محترمه. انا نفسي النادي الاهلي، او نفسي العقليه بتاعت لعيبه النادي الاهلي تضاف كده، او اللعيبه اللي عندها الروح انك تلعب بره زي جوه. ان فرقه سان داونز دي تشوف مبارياتها سيستم واحد، ماتشاتها جوه زي بره يا باشا، ما بيهزروش وما بيجلوش. فمباراه سان داون مباراه مهمه جدا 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 يا برنس، ولسه هنطلع نتكلم عليها يوم الجمعه باذن الله. ولكن طالما وصلنا لغايه نهايه الحلقه، ما تنساش اللايك بتاعك واشتراكك في قناه برنس لو انت لسه ما اشتركتش. وسلام.